كيف انت حامله دونك غناخذوا الحذر. اول حاجه ديري شويه، زيدي شويه الملح في الماكله ديالك، الملحه تطلع الطونسيون. وبداي تفطري بالحسوات الشعير. البلبوله ايه حسوات الشعير هضرنا قبلنا، ولكن هادو ما غتاخذيهمش انت حيت حامله. ممنوع عليك، السالميه ممنوع من كليا. الازير ممنوع من كليا، دونك ما غتاخذيش هادشي. خذي غير ملحي الطعام ديالك وخذي الحسوه ديال الشعير. واخا دكتور راه غتطلع عليك طونسيون. وتا الماكله ما عنديش ديك الشهيه ديال الماكله تناكل زعما كيما خصني ناكل، تناكل غير شويه مثلا وتنحبس صافي. علاش؟ واش تتقهمي؟ واشنا هو؟ لا تنحس براسي صافي، راه بركه عليا داك شويه بركه. وتا من المشكل عندي حتى في الشعر ديالي تيطيح ليا وخفيف بزاف وما تيطواش. سي نورمال مع الحبوليه وداك الشيء سي نورمال، حيت عندك خلل هرموني، هذا طبيعي هذا. دونك باش تاكلي اختي، اول حاجه تنصحك خذي لي فروي، هما الاولانيين، او شحال ما قدرتي من لي فروي، راه من مصلحتك ومصلحه الجنين. شي بس ما كاين، لا تاخذي شي حوايج بساط. لهذاك قلنا قبل القمح منبت. قلنا لا خدينا معلقه تسوى 10 المعالق ما منبتينش، بمعنى لا خدينا 4 المعالق صغار منبتين بحال لا خدينا 40 معلقه في النهار. دونك واخا تاخدي شويه راه خديتي القوه ديالك ديال الذات كامله وديال النهار كامله وبالشايط. شي بس ما وراه بني القمح منبت راه لذيذ، والمعلقه الاولى فاصمه المعده والمصران، والله يجعلك النهار كله ما تاكليش، ما تجيكش حتى ديك العقده الجوع.